تفرجت، كنت جالس مع امي، مخدمه التلفازه، واحد القناه، واحد البرنامج، واحد السيدة معروضة واحد البرنامج. إيه، واحد الوقيته كتلقى راسك كتبقى كتفرج واخا داكشي catastrophe. شو كتفرج، كتقول واحد الوقيته كتقول علاش كتفرج، علاش كتفرج؟ ومن قوة ما، حيت كيقول لك البرامج خصنا نفهموا واحد القضيه، البرامج يا اما من قوة ما كيكون زوين كتبقى تتفرج فيه، ولا من قوة ما كيكون ridiculous. شوف، كتقول غادي تشوف لاي درجه ديال ال ridicule، اي درجه ديال الخرا غادي يوصلوا ليه، فهمتي؟ عمري ما قلت هاد الكلمة هادي في ستوريات، ولكن دابا ما يمكنش ما نقولهاش. كنسمعوك بزاف، علاش ما كنشوفوكش بزاف؟ Sur internet شوية كنديروا des vidéos ديال l'émission تاع les interviews. تلفزيون. في التلفازه الساعة مازال ما عطاش الله. دعيو معنا الله يسعينا التلفازه، قولوا امين. ما قراناش صحاب مولين التلفازه. دير براسي. ديال الكاميرا. هادي هي بالكاميرا، هي هادي. صحاب التلفازه، المديرين ديال التلفازه، غير خدوني، غير خدوني، غير خدوني، غير خدوني. اذا هذه دعوه مفتوحه، اللي بغى مومو يبغى يبان في التلفازه، donc حنوا عليه. عطية التليفون، عطيني النمره. انا في صغري حلمت، هادشي اللي دابا الجلسة اللي جالس معاك حلمت بها واحد النهار، قلت واحد النهار غنكون invité des émissions بحال هكذا. حلمت نشوف un talk show في التلفازه المغربية بحال هكذا، ببيرو واعر، بلي الحلم لم يتحقق. رشيد العلالي، والله ما هضر عليك في story البارح، ما هضرش عليك انت لانه ما كنتفرجش فيك، ولكن حدك انت اعتبرتي انه بحال نويتي لانه كيهضر عليك انت، واللي كتنور كيعرف كيوقع عليه وملفز كيقفز، معناتها انه انت كتعتبر راسك من البرامج اللي هضرتهم البارح، وهذا المشكل ديالك. انت حطيتي فيديو ديال l'interview ديالي معاك في 2014 لانه الحلم ديالي كان هو التلفازه. لا، راه جيت تشوف مزيان، ماشي الحلم ديالي، انت سولتي قلت لك oui علاش لا، OK علاش لا، وقلت لك حلمت ببرامج بحالك انت اللي كنت كتفرح لك انت، لانه انا اللي كنت درت معاك ال pilote باش قدمتيه لدوزيام باش l'émission دازت، و l'extrait حطيتي خصك تعاود تحطو عاوتاني وتكتب الحمد لله والشكر لله. لانه علاش؟ لانه كون انا نتحط معاك في التلفازه غنطحنك طحنا من جميع النواحي، في المحتوى، في ال contenu، في ال style، في كل شيء حبيبي. OK، donc غنعطيك واحد الجولة اللي كتقول دائما هي تبارك الله عليك.